قال عليه الصلاة والسلام: ولا يجتمعان في قلب عبد الإيمان والحسد. والحسد من أقبح الطباع وأفسد الأخلاق، وكفى به قبحا أن المتصفين به يبغضون لشدة الحسد كل من أحسن إليهم إذا رأوه في حال أرقى وأسمى من أحوالهم، فهم في حزن دائم وهم مقيم، لا يذوقون في حياتهم طعما للسعادة، ولا يهنأ لهم عيش، ولا تطيب لهم حال. فاتقوا الله عباد الله، واذكروا أنه لا سبيل إلى سرور النفس ونعيم القلب إلا بالإقبال على الله، فإنه لا حزن مع الله أبدا، فمن كان الله معه فما له والحزن، وإنما الحزن كل الحزن لمن أعرض عن الله فوكل إلى نفسه وهواه.